السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في تتمة تصحيح الامتحان الوطني الدورة العادية 2018. وصلنا دابا للتمرين ديال المسألة، يعني دراسة الدالة. أولا كبيرة، لدينا الجي الدالة المعرفة على ار بالصيغة هذه، جي لإكس يساوي اكسبونونسيال اكس ناقص اكس مربع زائد 3 اكس ناقص 1. وعطاونا جدول التغيرات ديال الدالة جي، يعني الجدول الجانبي يمثل جدول تغيرات الدالة جي. الدالة جي تزايدية قطعا على ار. السؤال الأول، تحقق أن جي صفر يساوي صفر، يعني فقط غنعوضو اكس بصفر باش نحسبو الصورة ديال صفر. السؤال الأول اللي نحسبو جي لصفر، أن جي لصفر يساوي كما كان اكس غنعوض نديرو بلاصة صفر اكسبونونسيال صفر ناقص صفر أس 2 زائد 3 مضروب في صفر ناقص 1 يساوي هنا صفر مربع صفر هنا صفر هنا ناقص 1. اكسبونونسيال صفر هي 1، يعني 1 ناقص 1 يساوي صفر. جي لصفر يساوي صفر. السؤال الثاني اللي مهم في هذا الجزء الأول هو السؤال الثاني، ونحددو الإشارة ديال جي لإكس. حدد إشارة جي لإكس على كل من المجالين، المجال ناقص ما لا نهاية صفر و صفر زائد ما لا نهاية. عندنا هنا أن الدالة جي تنعدم في صفر، يعني الدالة جي كتنعدم في صفر. بغينا نحددو الإشارة ديال جي على المجال ناقص ما لا نهاية صفر والمجال صفر زائد ما لا نهاية. إذا الطريقة اللي كنستعملو في هذا السؤال هذا، السؤال الثاني، على المجال نبداو على المجال ناقص ما لا نهاية صفر، على المجال ناقص ما لا نهاية صفر اكس. إلا اعتبرنا هنا اكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر، يعني اكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر، هذا يعني أن اكس أصغر أو يساوي صفر، يعني يكافي هنا الدالة جي تزايدية قطعا على المجال ناقص ما لا نهاية صفر، هي تزايدية قطعا على ار كله، يعني الدالة تزايدية قطعا. إذا غندخلو الدالة جي غنطبقو الدالة جي على هذه المتفاوتة هذه، إذا جي لإكس أصغر أو يساوي جي لصفر. ملي كتكون الدالة جي تزايدية ما كيتبدلش الترتيب، يعني واخا طبقنا الدالة جي على هذه المتفاوتة كيبقى نفس الرمز أصغر. كون كانت مثلا الدالة جي تناقصية غنغيرو الرمز، هنا يكون هنا أكبر أصغر، يكون أكبر، العكس ديال أصغر هو أكبر. يكافي جي لإكس أصغر أو يساوي، كسبنا جي لصفر لقيناه يساوي صفر. يعني شنو كنستنتجو من هنا؟ أن لكل إكس من المجال ناقص ما لا نهاية صفر أن جي لإكس أصغر أو يساوي صفر. على المجال صفر زائد ما لا نهاية بنفس الطريقة أن إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية يكافي أن إكس أكبر أو يساوي صفر. يكافي جي لإكس، عندنا جي تزايدية ما غاديش نبدلو الرمز، غيبقى جي لإكس أكبر من جي لصفر، يعني أن جي لإكس أكبر من صفر. إذا أشنو لقينا هنا؟ جي لإكس أكبر أو يساوي صفر لكل إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية. وبالتالي أن مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر، جي لإكس أصغر أو يساوي صفر، هنا جي إكس أصغر أو يساوي صفر على المجال ناقص ما لا نهاية صفر، و مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال صفر بلس انفيني أن جي لإكس أكبر أو يساوي صفر. حددنا دابا الإشارة ديال جي لإكس على ار، يعني على المجال ناقص ما لا نهاية صفر وعلى المجال صفر بلس لانفيني. هذا بالنسبة للفقرة الأولى أولا كبيرة. نجاوبو دابا على ثانيا كبيرة. بالنسبة للجزء الثاني ثانيا كبيرة،
لتكون اف الدالة العددية المعرفة على ار بما يلي: اف اكس تساوي اكس مربع ناقص اكس عامل اكسبونونسيال ناقص اكس زائد اكس. السؤال الأول تحقق أن لكل اكس من ار أن اف اكس تساوي بالتعبير هذا اكس مربع على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس زائد اكس. ننتقل من التعبير الأول. لدينا لكل اكس من ار أن اف اكس ننتقل من الصيغة الأولى باش نعرفها اف اكس اكس أس 2 ناقص اكس اكسبونونسيال ناقص اكس زائد اكس. حنا غادي نشرو باكسبونونسيال ناقص اكس اكس أس 2 اكسبونونسيال ناقص اكس ناقص اكس اكسبونونسيال ناقص اكس زائد اكس يساوي، وغنعوضوها الاكسبونونسيال ناقص اكس بواحد على اكسبونونسيال اكس هي اكس أس 2 على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس زائد اكس. هذا هو المطلوب حنا بيناه. بالنسبة للتتمة ديال السؤال: بين أن ليميت اف لإكس عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية يساوي زائد ما لا نهاية. نبين أن ليميت اف لإكس عندما يؤول إكس إلى بلس لانفيني يساوي بلس لانفيني. باش نحسبوا الليميت ديال الدالة اف غنستعمل هاد الصيغة اللي بينا، الصيغة هادي. لدينا ليميت اف لإكس اكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية يساوي ليميت ليميت اكس أس 2 على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس زائد اكس. اكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. بالنسبة للنهاية ديال اكس مربع على اكسبونونسيال اكس عندنا واحد النهاية الاعتيادية في الاكسبونونسيال أن ليميت الاكسبونونسيال اكس على اكس اكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية. واخا كان هنا واحد العدد صحيح طبيعي اكسبونونسيال اكس على اكس أس ان كما بغا يكون ان عدد صحيح طبيعي النتيجة كتساوي زائد ما لا نهاية. خصنا نستعملو هاد النهاية الاعتيادية لا هنا ولا هنا. إذا عندنا هنا اكس مربع على اكسبونونسيال اكس غنديرو لها المقلوب باش نستعملو هاد النهاية الاعتيادية تساوي ليميت ديال واحد على اكسبونونسيال اكس على اكس أس 2 ناقص كذلك واحد على اكسبونونسيال اكس على اكس زائد اكس. بالنسبة للنهاية ديال اكسبونونسيال اكس على اكس أس 2 يساوي زائد ما لا نهاية. واحد على زائد ما لا نهاية يساوي صفر. كذلك ليميت ديال اكسبونونسيال اكس على اكس يساوي زائد ما لا نهاية. واحد على زائد ما لا نهاية يساوي صفر. كتبقى ليميت ديال اكس هي زائد ما لا نهاية تساوي بلس لانفيني. لأن سنبقى ندير عليه الجواب لأن ليميت اكس اكس يؤول إلى بلس لانفيني يساوي بلس لانفيني هو ليميت اكسبونونسيال اكس على اكس يساوي بلس لانفيني و ليميت اكسبونونسيال اكس على اكس أس 2 يساوي بلس لانفيني. هنا واحد على بلس لانفيني هي صفر. هذا بالنسبة للسؤال الأول ألف. السؤال الثاني: واحسب الليميت اف لإكس ناقص إكس ثم استنتج أن المنحنى سي يقبل مقاربة تي بجوار زائد ما لا نهاية معادلته إكغيك يساوي إكس. السؤال باء: لنحسب ليميت اف لإكس ناقص إكس. أن ليميت اف لإكس ناقص إكس إكس يؤول إلى بلس لانفيني يساوي ليميت غنستعمل هاد الصيغة اللي بينا ليميت اكس أس 2 على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس زائد اكس ناقص اكس يساوي غنخرجو هنا باكس غتبقى لنا الليميت اكس أس 2 على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس يساوي
هذه بينا في السؤال السابق أن إكس مربع على إكس بونسيال إكس هي المقلوب ديال إكس بونسيال إكس على إكس أس 2، يعني يساوي 1 على زائد ما النهاية يساوي صفر. هذه كتساوي صفر وهذه كتساوي صفر، يعني النهاية كتساوي صفر. إذن عندنا ليميت إف لإكس ناقص إكس يساوي صفر. أشنو نستنتجو من هذه النهاية؟ أن منحنى الدال إف يقبل مقاربا مائل معادلته y يساوي إكس بجوار زائد ما لا نهاية. إذن المنحنى سي يقبل مقارب مائل معادلته y يساوي x بجوار بلس انفيني. بالنسبة للسؤال ج، بين أن أو تحقق من أن لكل x من R f لإكس يساوي x أس 2 ناقص x ناقص x زائد x إكسبونسيال x على إكسبونسيال x، ثم يحسب ليميت x عندما تمثل مولفين. نبين أن f لx يساوي التعبير هذا f لx مهما يكون x ينتمي إلى R f لx يساوي، غنطبقو دائما الصيغة الأولى اللي تعرفها فيها الدالة f ونحاول نوصلوا هذه الصيغة هذه x أس 2 ناقص x إكسبونسيال ناقص x ناقص زائد x يساوي، هنا غنكتبو إكسبونسيال ناقص x على شكل 1 على إكسبونسيال x، يعني غتكون عندنا هنا x أس 2 ناقص x مقسومة على إكسبونسيال x زائد x. وهنا غنوحدو المقام الموحد هو إكسبونسيال x، هنا x مربع ناقص x زائد x مضروبة في إكسبونسيال x مضروبة في إكسبونسيال x. إذن هذا هو المطلوب، الشيء اللي بغينا نبينو f لx يساوي x مربع ناقص x زائد x إكسبونسيال x على إكسبونسيال x. نحسبو دابا ليميت f لx في موال انفيني، ليميت f لx عندما يؤول x في موال انفيني يساوي ليميت، غنستعمل هاد الصيغة ديال الدالة f اللي بينا، الصيغة اللي بينا حيت إلا استعملنا الصيغة هادي غنلقاو شكل غير محدد. هنا عندنا إكسبونسيال موال انفيني هي إكسبونسيال بلس انفيني هي بلس انفيني، وهنا بلس انفيني بلس انفيني هي بلس انفيني، موال انفيني شكل غير محدد. غنستعمل هاد الصيغة هادي اللي بينا، الليميت ديال إكس أس 2 ناقص إكس زائد إكس إكسبونسيال إكس على إكسبونسيال إكس. بالنسبة للنهاية ديال إكس إكسبونسيال إكس يساوي صفر هي نهاية اعتيادية، والليميت ديال إكسبونسيال إكس كذلك يساوي صفر نهاية اعتيادية، والليميت ديال إكس مربع ناقص إكس يساوي ليميت ديال غنعملوها بإكس عامل لي إكس ناقص واحد زائد إكس إكسبونسيال إكس على إكسبونسيال إكس. ليميت ديال إكس إكسبونسيال إكس يساوي صفر، ليميت ديال إكسبونسيال إكس يساوي صفر، ليميت ديال هاد الجزء هذا هنا موال انفيني، وهنا إكس ناقص واحد هي موال انفيني، موال انفيني في موال انفيني يساوي زائد ما لا نهاية، هنا زائد ما لا نهاية، هنا البسط غيبقى فيه زائد ما لا نهاية والمقام صفر، وكاين داك صفر بلس لأن إكسبونسيال ديما تيكون موجب، صفر بلس زائد ما لا نهاية على صفر بلس هي زائد ما لا نهاية يساوي لأن ليميت إكس إكسبونسيال إكس عندما أريد موال انفيني
يساوي صفر، و ليميت اكسبونسيال اكس كذلك اكس يؤول الى موال انفيني يساوي صفر، و ليميت اكس عامل لاكس ناقص واحد يساوي بلس لانفيني. البسط كيبقى فيه بلس لانفيني والمقام صفر بلس. إذا لاحظ معنا هنا بلس لانفيني ها هو البسط على صفر بلس، صفر يساوي بلس لانفيني مضروبة في واحد على صفر بلس. شنو واحد على صفر بلس؟ هي بلس لانفيني، بلس لانفيني بلس لانفيني كيعطينا بلس لانفيني. باش تفهموا كيفاش يعني درنا النتيجة كتساوي زائد ما لا نهاية. بالنسبة للسؤال د بين أن الليميت اف لإكس على إكس يساوي ناقص ما لا نهاية عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية. نبين أن الليميت لإكس على إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية يساوي ناقص ما لا نهاية. لدينا الليميت f لإكس على إكس عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية يساوي ليميت. غنعوضو اف بالتعبير ديالها اللي هو اكس أس 2 ناقص اكس اكسبونسيال ناقص اكس زائد اكس على اكس يساوي هنا غادي نعملو باكس ولا غنفرقو المقام، غنفرقو المقام عن البسط يساوي اكس يساوي ليميت اكس أس 2 ناقص اكس اكسبونسيال ناقص اكس على اكس. هاد اكسبونسيال ناقص اكس يساوي واحد على اكسبونسيال اكس، نديرو المقام ونديرو اكسبونسيال اكس زائد اكس على اكس هي واحد، اكس يؤول الى ناقص ما لا نهاية. وهنا غادي نعملو باكس، غنعملو البسط باكس، اكس مربع ناقص اكس غادي نعملو باكس. ليميت اف لإكس على إكس إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية يساوي ليميت غنعملو هنا بإكس إكس عامل لإكس ناقص واحد على إكس إكسبونسيال إكس زائد واحد إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية يساوي ليميت غنخرجلو بإكس غيبقى لينا إكس ناقص واحد على إكسبونسيال إكس زائد واحد إكس يؤول إلى موال انفيني. أنا غنحسبو النهاية. ليميت إكسبونسيال إكس يساوي صفر، هنا يعني صفر بلس، هنا ناقص ما لا نهاية، ناقص واحد هي ناقص ما لا نهاية، ناقص ما لا نهاية على صفر بلس هو ناقص ما لا نهاية تساوي ناقص ما لا نهاية، لأن ليميت إكس ناقص واحد يساوي ناقص ما لا نهاية، و ليميت إكسبونسيال إكس إكس يؤول إلى موال انفيني يساوي صفر بلس، أن ناقص ما لا نهاية على صفر بلس وناقص ما لا نهاية. حنا قلت هنا ناقص ما لا نهاية على صفر بلس يساوي كيعطينا ناقص ما لا نهاية نضربو في واحد على صفر بلس، واحد على صفر بلس هو زائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية في ناقص ما لا نهاية كيعطينا ناقص ما لا نهاية. ليميت اف لإكس ناقص اف لإكس على إكس يساوي ناقص ما لا نهاية. شنو هو التأويل الهندسي لهذه النتيجة؟ أن المنحنى السي يقبل الفرع عن جهة جانبيا في اتجاه محور الألاتيب بجوار ناقص ما لا نهاية. إذا المنحنى سي يقبل فرعا جانبيا في اتجاه محور الألاتيب بجوار ناقص ما لا نهاية. هذا هو التأويل الهندسي لهذه النهاية.
إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.